أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. أنا وين ما شفت سبانخ بحب أعمل هاي الأكلة بالسبانخ، سهلة وسريعة، ما بتاكل وقت أكتر من 7 دقايق. غسلت السبانخ وهلأ بدي أفرمه وسط. تابعوا معي الفيديو للآخر. حتى قطعت 5 سنون من الثوم بهالشكل، وحطيت زيت. أنا بستعمل حتى تاخدوا نكهة أطيب. حطوا مكعب زيت صغير. راح أخلي 7 بهارات، فلفل أسود والملح آخر شي، بس بتكون جاهزة السبانخ معنا وبنقدر ناكلها مثل ما قلت لكم بالخبز. نعصر عليها ليمون حامض، كتير طيبة. أنا هيدي دائما وين ما شفت سبانخ لازم أعمل هاي الأكلة السريعة. بس ابني بس شم ريحة السبانخ فورا طلب إنه نعملها مرقة، ونطبخ حدا رز. فأنا هلا طبختها بدون لحم لأن المفروض بدي آكلها بالخبز، بس رح نعملها مرقة كمان بدون لحم وحدا رز. هي نفس السبانخ بس رح نزيد عليها مرق الماجي مع المي. وهيك صار غدانا جاهز. كانت النية سبانخ محموسة، صارت رز ومرقة سبانخ. دايما بنضعف قدام رغبة أطفالنا. الله يخلي لكم أطفالكم يا رب. ما تنسوا like share subscribe حتى يوصلكم كل جديد من قناتنا. See you في فيديو جديد. Bye bye.